الله وبركاته الى حضره روح نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى حضرة أخي الكسائي رضي الله عنه وإلى حضرة أصحاب البدريين رضي الله عنه والوحديين رضي الله عنه وسائر الصحاب وأزواج وأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وللعمة الأربعة رضي الله عنه وسيدنا وشيخنا الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه والشيخ أحمد الكبير اللقائي رضي الله عنه أحمد البدوي رضي الله عنه إبراهيم الدزوقي رضي الله عنه فراد بن بالحسن علي الشاذلي رضي الله عنه وسيدنا وشيخنا احمد بن علوان رضي الله عنه وعمر الزهر وردي رضي الله عنه محمد بحاء الدين دير رضي الله عنه والشيخ الأكبر محي الدين بن عربي رضي الله عنه وأخا معين الدين جستيل الأجمير رضي الله عنه وشاغ الحميد الناغوري رضي الله عنه وداود الحكيم المتفضي رضي الله عنه والشهيد إبراهيم آدش الأربدي رضي الله عنه أبي رضي الله عنه أمير رضي الله عنه شهداء ربدي رضي الله عنه تحرى عالم بادشاء رضي الله عنه أبي بكر ماهي ولي الله رضي الله عنه والسيدة نبي ما بي رضي الله عنه والسيدة السادات مولى النبي العلبي المنفرمي رضي الله عنه والشيخ زين الدين مخدومي رضي الله عنه عمر البلانقوطي رضي الله عنه عبد العزيز المخدومي رضي الله عنه اللهم عبد الرحمن العروسي رضي الله عنه محمود هبط الله البخاري رضي الله عنه محمد الشريف المدني رضي الله عنه محمد مولى البخاري رضي الله عنه جلال الدين البخاري رضي الله عنه سعيد